مساء النور الحباب الزينة، لكم وحشة الحباب. اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى. هنا جيت نشارككم فرحة بنتي الغالية، فرحتي الأولى في الدنيا هذه، ربي يخليها لي. هنا بعد المقتطفات من الديكور، شفتوا هذاك البيت كنت سيقته وخملته. والبنات اللي بغات ال page نتاع الديكور من بعد نخليها لكم في الرابط ان شاء الله. ما شاء الله ربي يدومها فرحة، واللي مازالوا ربي يفتح عليه ويفرج على الجميع. والله فاتت فرحة ما شاء الله تبارك الرحمن، كل شيء جا ما شاء الله. والانسان على حسب قلبه، الانسان كيكون مزين قلبه ومخلي النية، والله جا كل شيء مفاجاة. ربي يخلي اللي دار لي مفاجاة، ربي يحفظه ويستره ان شاء الله، وربي يفرحه ان شاء الله. ونخليكم مقاطع مع غير مقاطع البنات، خليتكم معاهم هادو الحويجات، العقبة اللي باقي ان شاء الله. حاجة خفيفة يعني، ماشي fiançailles كبير، وماشي حاجة خفيفة. وما شاء الله تبارك الرحمن، والله ربي يسخر ان شاء الله، وربي يقدرهم ان شاء الله. العقبة للعرس ان شاء الله يا رب العالمين، ربي يخلف عليهم بالحلال ان شاء الله. حويجات على حسب قلبها، هي بغاتهم، هي اختارت الالوان، وربي يدوم الفرحة بيناتهم إن شاء الله. وهادو بعد التحضيرات من كنا نسربو، هادو كنت كلشي موجدات. هذا كاطو تاع القطايف اللي راني شاركته معاكم، هذا تاع الشوكولا، هذه خدمة يديا بقلاوه، هذه القهوة نتاعي، هذه قهوتي، درت قريوشه، كاطو، سفه، الديكور تاع السفه راكم تشوفوا فيه مسمنه، اتاي. والله يخلف كما قالوا ويجعل شي بركة بزاف عليهم وبصحاتهم، والعقبه للعرس. وهنا هادو مقتطفات دوك تشوفوا هنا la tarte وحويجات هكا خفاف. او هاد الدب، هادو البز اللي حضر بقى عينه في الدب، عطيونا الدب نديوه باش نلعبوا. البوكي تاع الورد، يعني شي حوايج ما قدرتش نبارطاجيهم معكم، وريتكم هكا حاجة خفيفة. شاركت حباباتي الزينات معايا يفرحوا معايا، ربي يفرحكم بوليداتكم ان شاء الله يا رب العالمين. او هنا مملحات، حاجة خفيفة برك. الانسان يطلب الهنا والتسخير، هذا ما كان. اما هاد الحوايج والله غير زيادة والله العظيم. واللي جاو نقول لهم وعاونوني، وهذا ربي يحفظهم ويسترهم ان شاء الله، والعقبه لوليداتهم ان شاء الله نوقفوا معاهم، وكامل اللي وقف معايا ربي يخليه. وما تنساوليش اللايك والاشتراك. وهادو بعض المقتطفات من الصور البنات، نخليكم مع السلامة، باي باي.